حتى الحدود السورية التركية، حتى منطقة الحدود آخر في أقصى الشمال السوري، في آخر المناطق المحررة في الشمال السوري، في شمال محافظة إدلب. النظام يلاحق المهاجرين النازحين السوريين في أرزاقهم. قصف امبارح منطقة باب الهوى ومحيط مدينة سرمدة. الطيران الروسي قصف هي المناطق حوالي 5 أو 6 غارات. تم إحراق مثل ما شايفين عشرات الناقلات اللي هي كانت مصطفى لنقل المواد الإغاثية لأهلنا النازحين وأهالي المنطقة عموما. تم قصفها بالكامل، عشرات الناقلات تم قصفها. هناك شهيد وعدد من الجرحى من اللي كانوا عم يشتغلوا لتحميل المواد الإغاثية لهي المخيمات. المخيمات أيضا في هي المنطقة اللي هي ما شهدت غارات من أكثر من 3-4 سنين من قبل النظام أو روسيا. يمكن للمرة الأولى يتم قصفها، يتم استهداف محيط المخيمات اللي هي آمنة نسبيا أو آمنة بشكل كبير. نظام يلاحق اللاجئين والنازحين حتى في مخيماتهم، حتى في أرزاقهم. مثل ما شايفين دمار كامل، منظر مرعب. قصف محيط منطقة باب الهوى الحدودية، وقصف محيط مدينة سرمدة أيضا على مقربة من باب الهوى. الوضع مؤلم جدا. هناك كما ذكرنا شهيد امبارح من العمال اللي كانوا هون، تمزق يعني مثل ما بيقولوا إربا للأسف الشديد نتيجة هي الغارة. النظام عم يلاحق المهجرين، عم يلاحق النازحين. النظام أبعد ما يكون على أنه هو يكون ضامن لعودة كريمة آمنة وطوعية إذا كان هو عم يلاحق المهجرين والنازحين في أرزاقهم. كان معكم منير الفقيه من الرابطة السورية لكرامة المواطن، محافظة إدلب، منطقة باب الهوى.